الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 7 أغسطس. خلال الساعات الأخيرة لم تقتصر تطورات الحرب على جبهة واحدة، بل توزعت من زابوروجي وخاركيف وصولا إلى دنيبرو، بالتزامن مع تصعيد جديد بعيدا عن خطوط القتال التقليدية. الجيش الروسي يسجل تقدما في جبهات زابوروجي ويسيطر على إحدى البلدات في جبهة خاركيف، ويواصل التقدم نحو اتجاهات مختلفة، دون أن ننسى المعركة في دنيبرو. لكن التطورات اللافتة المستمرة هي الضربات الروسية على السفن الأوكرانية في البحر الأسود، كذلك الأمر الضربات الأوكرانية في عمق الأراضي الروسية على بعد 1700 كيلومتر. العمليات مستمرة في الخطوط الأمامية والخلفية، فنشهد توسعا جديدا في نطاق حرب المسيرات بالتزامن مع استمرار الضغط على الجبهات. لنبدأ أولا من العمليات في اتجاه أوريخيف. الوحدات العسكرية الروسية واصلت عملية التقدم داخل نوفودانيليفكا. الوحدات الروسية فرضت سيطرتها على هذه المنطقة الموجودة هنا باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. هذا التقدم الروسي كان بعمق نحو 1.5 كيلومتر وبعرض الكيلومتر. الوحدات الروسية تحركت هنا على طول هذه الشوارع الموجودة في المنطقة هنا، وفي هذا الاتجاه تحركت الوحدات الروسية محاولة الوصول إلى نهاية البلدة من الجهة الشرقية. فكما تلاحظون تفصل الطريق الرئيسية في وسط البلدة، يعني شرقها عن غربها. الوحدات الروسية تحاول قدر الإمكان القيام بعمليات باتجاه أوريخيف مباشرة، فيما القوات الأوكرانية الموجودة في الجزء الغربي تحاول الدفاع ومنع الجيش الروسي من إحراز أي تقدم. كما تشاهدون خريطة التحصينات، فإن أوريخيف يعني يوجد بها خطوط أسلاك شائكة باللون الزهري، يوجد تحصينات خنادق مضادة للدبابات باللون الأزرق، ويوجد أسنان التنين باللون الأبيض. الوحدات الأوكرانية أيضا كانت قد بنت المزيد من الدفاعات في المنطقة هنا. رسمها جميعها ليس بالأمر السهل، يحتاج وقتا وجهدا كبيرين، وطبعا كما تعلمون أعمل لوحدي. ولكن الفكرة الرئيسية هنا أن الجيش الروسي يولي اهتماما كبيرا للسيطرة على المنطقة هنا والضغط على الوحدات الأوكرانية، سواء عبر محاولة وضع القوات الأوكرانية في ماراتوك ماشكا أمام ضغط كبير في حال تمكن الروس من السيطرة على كامل نوفودانيليفكا، والبدء بعمليات باتجاه مدينة أوريخيف. فهل ستنجح القوات الروسية بذلك؟ هذا ما يجب انتظاره. وكيف سيتصرف الأوكران ردا على هذه التقدمات؟ علينا أن ننتظر. أما فيما يتعلق بالعمليات في القطاع الغربي، واصل الجيش الروسي نشاطه في الجهة الموجودة هنا كما تشاهدون إلى الغرب من بافليفكا. الوحدات الروسية فرضت سيطرتها على هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو كيلومتر فاصل 39، ونحو كيلومترين كان عرض التقدم. العمليات الروسية مستمرة، هي في عدة اتجاهات، دعوني أذكرها لكم خاصة لمن لم يتابع الهجمات من قبل. الجيش الروسي يتحرك باتجاه المنطقة هنا، نوفو أندرييفكا، نوفو بافليفكا، باتجاه نوفياكوفليفكا، وباتجاه هذه المنطقة ولوكانيفسكي من عدة اتجاهات يتحرك نحوها، وأيضا عمليات باتجاه ستيبنويرسك. فيما الأوكران لا يزالون يحاولون قدر الإمكان شن هجمات باتجاه بلافني. الجبهة هنا ليست سهلة، هي مرتبطة مباشرة أيضا بأوريخيف. إن كنتم تلاحظون اليوم الجيش الروسي موجود في هذه المنطقة ويقترب في هذا الاتجاه ويضغط على خطوط الإمداد شمالا. وطبعا العمليات مستمرة في هذه المنطقة. وكنت قد سألتكم في الفيديوهات السابقة هل ينوي الجيش الروسي برأيكم التحرك لقطع خطوط الإمداد باتجاه المناطق هذه التي تغذي
أوريخيف من هذه الجهة. أسئلة مفتوحة، الوقت وحده سيجيب عنها. فيما يتعلق بالقطاع الشرقي لا تزال المعركة مفتوحة على نطاق واسع، خاصة مع الاختراقات المتبادلة بين الروس والأوكران في هذه الجبهة، وآخرها كانت العمليات الروسية في هذه المنطقة التي تحاول كانت السيطرة على مزيد من البلدات والقيام بعملية ضغط كبيرة. هنا يوجد بلدتي ريزديانكا وتيرنوفاتي كبيرتين. الوحدات الروسية عمدوا تحاول، إن كنتم تشاهدون المناطق الرمادية، محاولة التقدم وتثبيت نقاط سيطرة وتطويق هذه المنطقة هنا ككل من قبل الجيش الروسي. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه خاركيف، ثم نعود لاحقا إلى دنيبرو. في خاركيف تمكنت وحدات الفوج 11 دبابات واللواء 34 من الجيش الروسي من السيطرة على بلدة أنيتشيني. التقدم الروسي كان على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدون. هذا التقدم هو بعمق 940 مترا بامتداد 1.61 كيلومتر. العمليات الروسية لا تزال مستمرة والضغط لا يزال كبير في هذه المنطقة، والهدف ليس بلدة واحدة فقط، بل الوحدات الروسية تسعى إلى القيام بعملية توسع. هذا التوسع يستهدف تقدم نحو هذه البلدات ككل، ومحاولة أن يكون هناك منطقة آمنة بنطاق عريض تتمكن خلالها الوحدات الروسية من السيطرة وربط مناطق السيطرة في هذا الاتجاه من بولشانسك، بحيث يكون آمنا غير قابل للاختراق من قبل الجيش الأوكراني بسهولة. وبالتالي علينا النظر إلى المعركة وما بعد هذه المعركة. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه كوزاتشالوبان، واصلت القوات الروسية نشاطها في المحيط هنا، حيث كانت قد سيطرت لمن شاهد الفيديو الصباحي على إحدى المناطق هنا، وواصلت عملية تقدم مع ساعات المساء سيطرت هنا. هذا التقدم بعمق 1.33 كيلومتر وامتداد كيلومترين وربع على طول المساحة. هنا الوحدات الروسية تتحرك وتحاول قدر الإمكان العمل بشكل كبير. هنا أيضا الوحدات الروسية تعمل باتجاه تجمع البلدات الموجود هنا كما ذكرت لكم. يعني كان هناك تحركات من الوحدات الروسية أيضا من الفوج 11، هو موجود في عدة مناطق في عدة أقسام، وليس شرطا كل فوج يكون موجودا في مكان واحد. أحيانا يتم الاستعانة بمجموعات ذات خبرة لنقلها من مكان إلى مكان آخر. نحن اليوم أمام معركة مستمرة في المنطقة السكنية هنا وفي اتجاه هذه المنطقة السكنية. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، ففي دنيبرو الوحدات الروسية وسعت السيطرة مجددا في جنوب نوفوبيدورودني، مسيطرة على هذه المنطقة أمامكم هنا باللون الزهري، وسيطرت على بعض المواقع الدفاعية. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة. نتحدث هنا عن تقدم بعمق 1.11 12 كيلومتر بامتداد كيلومترين. العمليات الروسية تأتي في سياق تأمين المنطقة هنا. هذه المنطقة تشكل بوابة للوحدات الروسية للانتقال من جبهة بوكروفسك باتجاه دنيبرو، وبالتالي هي هامة بالنسبة لهم. كذلك أمر تستمر العمليات باتجاهات دوبروبيليا وكوستانتينيفكا لكن دون أي تغييرات. أما فيما يتعلق بالضربات الروسية فقد واصلت نطاق ضرباتها باتجاه السفن الموجودة في البحر الأسود والقادمة إلى الموانئ الأوكرانية، فيما كان الأوكران قد قاموا بعمليات على بعد 1700 كيلومتر باتجاه المنطقة الموجودة هنا. كانوا قد قاموا باستهدافها. كما تلاحظون الأوكران كثفوا من عمليات الاستهداف البعيدة المدى في الآونة الأخيرة، وهناك عمليات متبادلة لا تهدأ. أحبائي مجددا شكرا لكم دوما على كامل دعمكم. لمن يرغب هناك موضوع الانضمام إلى مجموعة القناة على اليوتيوب لدعمها ماديا موجودة أسفل الفيديو. أيضا أسفل الفيديو يوجد ما يسمى بتانكس أو شكرا. يمكنكم أيضا المساهمة ومشاركة الفيديوهات تساهم في معرفة أصدقائكم أيضا وحصولهم على هذه المعلومات. شكرا على كل شيء وإلى اللقاء بفيديو آخر.